بونجور، عسلامة ومرحبا بكم ضمن ماشين يوتيوب اللي اسمها ما تنسيش. كيف العادة ما تنسيوش باش تدخلوا تعملوا ابوني باش يوصلوكم مي فيديو. اليوم حبيت نحكي لكم عن الحاجات اللي ما لازمش تنساوها كي تحضروا لا بريزونطاسيون باوربوينت نتاع سوتونونس البي اف او. وقبل ما نبدا حبيتكم جوست تعرفوا اللي راهو كيما فما باوربوينت اللي هو ديزيني بور لي بريزونطاسيون، فما كيف ان نوفو لوجيسيال اسمه بريدي. حلو الانترنت واعملوا الريشيرش نتاعكم وشوفوا دونك ce logiciel. Et à mon avis, PowerPoint, c'est le mieux désigné pour les présentations PFE. Prezi, il est désigné pour les publicités, pour des petites vidéos. Donc, choufou, c'est à vous de voir. باش نبديكم أول حاجة اللي ما لازمكش تنساها اللي راهو النوت نتاع البي اف او مقسوم جينيرالمون 10 بوان على الرابور و 10 بوان على سوتونونس. معناها لهنا il faut donner de l'importance à la soutenance PFE ومش نحضروها في اخر النهار نعملو دي كوبي كولي من الرابور. دونك هذه اول حاجه. ثاني حاجه حبيتكم تعرفوا اللي راهو لو بروميير سلايد اللي انتريسون. وقت اللي انت مش تقدم روحك وتحضر في روحك وكل شيء يبدا هو في الباك، وسانسيرمون وقتها لي جوري يبداو مركزين على الاخر، دونك اي غلطه مش تبان. Alors, il faut pas oublier logo faculté plus logo entreprise, les noms des encadrants et les membres du jury, titre du projet, la période de projet, اساميكم بالطبيعه. وهنا attention aux fautes d'orthographe. الغمارك هذه valable على البريزونطاسيون الكل et surtout في البروميير سلايد. attention aux fautes d'orthographe. شوفوا شكون باغ اكزومبل في عيلتكم باهي في الفرنسي، رجعوا للبروفيتكم تاع الفرنسي يعمل هكا جوست طلع كوميم انت تخدم وغاطس ما تفيقش باللي فوت. كي يبدا عبد ان دوزيام اوي يفيق لك باللي فوت نتاعك. حاسير attention aux fautes d'orthographe. كيف لو ديرنيي سلايد. علاش مهم الديرنيي سلايد؟ على خاطر هو باش يكون اخر امبرسيون عند لي جوري اللي باش يمشيو بها لي كيسيون. هنا يحطوا حاجه دونك اميزونت، حاجه هكا تضحك شويه، حطوا دي جيف معناها دي ديسان انيمي هكا فازات. اكتبوا ميرسي دو فوتر اتونسيون، بيان سور مش ميرسي بور فوتر اتونسيون، ميرسي بور فوتر اتونسيون تجي في اول البريزونطاسيون مش في اخرها. ونحطوا حاجه انيمي هكا ترد لكم الانيماسيون كول وتوفى معناها لا بريزونطاسيون هكا بابتسامه ديجا انت تهز لك المورال وتعطيك ثقه في روحك. كيف ما تنسيش حاجه سامبل لكنها مهمه برشا اللي هي البيت باج. راك اون فوا نسيت ما حطيتش البيت باج في البريزونطاسيون، بعد في لي كيسيون مش تستريسي على الاخر، مش يبداوك لي جوري اطلع اهبط لا نقصد سلايد هذا لا هذا. معناها فريمون حاجه بسيطه مي راهي عندها قيمتها. كيف ما تنساوش باش تحطوا اكثر دي فورم دي فوتو دي فيغور، ما تحطوش برشا تكست. راك تحط برشا تكست باش يولي حتى هو الجوري يقرا معاك من البريزونطاسيون مش كان انت تقرا ويولي نيجليجيك اون كيلكو سورت. معناها كثروا من لي فوتو كثروا من لي فيغور حتى ليكم نتوما سي بلو لوجيك سي بلو معناها كونستركتيف. السلايد لازمش يكون فيه برشا معلومات، اون ايدي بار سلايد سي سوفيزون. ونجم نحطو في كل سلايد 6 بوين وفي كل بوين فما 6 مو. بالفاصون هذه سانسيرمون لا بريزونطاسيون تبدا ليجير وباش تبدا واضحه لازم التايم تاع البوليس يكون 30. وسيل فو بلي غاردي الميم تايم، مش تاي مره 12 مره 40 ça se fait pas. كيف essayez de garder l'effort. كان استعملتوا لي رون خليو لي رون، كان استعملتوا لي كاري خليو لي كاري، ما تكثروش. بالنسبه لي كولور نفس الشيء، essayez d'utiliser une à deux couleurs، مش يبدا فريمون قوس قزح. حاجه اخرى هنا attention aux couleurs non claires lors de la projection. ما تستعملوش هكا الاصفر الفاتح وكا الاخضر الفاتح، راكي تعمل البروجيكسيون ينجموا ما يظهرولكش. كيف il faut se limiter au temps de présentation. Les présentations généralement entre 15 et 20 minutes. عملوا des tests devant la miroir ou chronométrés باش تعرفوا روحكم à l'avance. هنا باش نحكي لكم على l'animation. L'animation sincèrement كاين vous maîtrisez pas qu'est-ce que ça veut dire une animation efficace حسب رايي ما تعملوهاش خير، خاطر راهو ساعات تبدا ترو دانيماسيون تخبل العينين و ستريس sincèrement. Par contre انا جو كونساي باش تعملوا لي كليبار اللي هما دي بتي ديسان هكا كي اون دو سونس ويردوا لانيماسيون اللي ان بو فيفونت كيما نستعمل فيهم انا ديما في لي بريزونطاسيون تاعي لي سمايلي وكل شيء موجودين على انترنت غراتوي وكل شيء. حاجه اخرى ما تنساهيش مهمه برشا في باوربوينت هو لو مود بريزونطاتور. سو مود الي ماجيك. اش معناه؟ بالنسبه اللي يتفرج باش يشوف لو ديابو هكا
مي انتي تنجم تحط دي كومنتير، تبدا موجوده هكا نوت تنزل عليه، تكليكي تطلع لك ايكون تكليكي فيه تكتب بالدارجه بالفرنسي باللي تحب عليه انت. وهنا هاي كيفاش نعملوا جوست المود اتي بريزونطاتور كيفاش تكتيفي. وهنا كيفاش تظهر لك اللي يتفرج معناها في البروجيكسيون باش يظهر لك سولمون لو ديابو، واللي كنتي في البيسي باش ترى لي كومنتير نتاعك الكل. هذا باش يعاونكم برشا برشا باش ما تدخلوش بعضكم. هنا جوست ننصحكم كيف باش تكتبوا لو سبيتش سلايد بار سلايد، تكتبوا كل شيء. وباش نعطيكم هنا ان اكزامبل دو سبيتش اللي تنجموا تتبعوه. Bonjour à tous, avant de commencer, je tiens à remercier les membres du jury d'être là aujourd'hui afin d'évaluer mon travail. Également, je remercie tous les présents, ainsi tous ceux qui m'ont aidé dans mon projet. Alors, j'ai l'honneur de vous présenter mon projet de fin d'études intitulé Une élaboré dans la société KD, spécialisé dans KD. Je commence par vous présenter le plan de la présentation. En effet, tout d'abord, on va vous présenter une introduction générale du projet. Ensuite, on va consacrer un premier chapitre pour la présentation de l'entreprise. Puis, une analyse de l'existence sera notre troisième point. Par la suite, on va entamer l'axe KD. Et on va finir par une conclusion générale. Juste, كلام سهل تنجموا تعملوه ونجموا تبداو بيه pour développer le speech اللي باش تحضروه. ما تنساش باش تحضر روحك للي كيستيون. هنا ابار لو رابورتور راهم لي جوري ما قراوش الرابور نتاعك، معناها راهم لي كيستيون كلهم باش يكونوا بازي من البريزونطاسيون. حاول دونك كل سلايد تحاولوا لو كان يكون سؤال شنو ينجم يكون، دو سيت فاصون تكون تحضرت فريمون 80% من لي كيستيون اللي نجم يكونوا يتسالوا لك. اخر حاجه ما تنساش انك تكون كونفيون، عندك ثقه في روحك. راهو ما فماش حتى حد ابارك انت اللي متفرز لو سوجي دو ا ا زد، دونك اسيي ديتر كونفيون وما تستريسيش روحك. وكان يجيك هكا برشا ستريس حاول تبوج معناها تحرك وقت اللي تتكلم، وان شاء الله لاباس لاباس. جو vous souhaite donc une bonne chance dans vos séances PFE وان شاء الله بنجاح.